مرحبا مرحبا شباب، في فيديو جديد، vlog جديد. اليوم طبعا رح نلعب هاي اللعبة، راح اترك لكم، طبعا راح اترك لكم تبعت موقعها في الوصف، ولا تنسوا ال like وال subscribe. هلا رح عليها ان شاء الله. راح طبعا هي انه مثل التلويت، ولازم تاخذ الاشياء، يعني هون في سهوم، هاي يعني كل skin بيختلف عن الثاني. مثلا الثعلب باخذ سهام، ما باخذ مثل هذا. ويلا نبدا ال game. هيك هاي نيد تضرب عادي. شوفوا يا guys، طبعا هاي جبتو kill. شوفوا هلا طبعا في zone. طبعا guys انا عن جد مش فاضي، لازم اني اركز عشان في ال zone. يي يي يي. شوفين يا شباب، طبعا شباب هيني knock يا شباب، عم بحاول. خلينا بس. طبعا شباب مستحيل فزت يا guys. طبعا هيني انا فزت. هاي الكود تبعي، ابحثوا عنه وروحوا واستكشفوه عادي. هيك احنا لعبنا ال game كله هيك. طبعا بيصير في سكنات وبيصير في اشياء كتير حلوة، واتمنى انكم تنزلوها عشان هاي اللعبة كتير حلوة. وبس بعطيكم هون باكجات تقدروا تحطوا في، يعني نستنى الوقت timer. طبعا هم بيصوروه.